الله، السلام عليكم. رانا في la cabine XCMG. نبدو هنا بالطابلو هذا. عندنا هنا compteur تاع السرعه، هذا سخانة الموتور. عندنا هنا تاع الريح، هنا terminé تاع المازوت، وهنا la pression تاع الزيت. القفل الفوق هنا عندنا الضواء و feux de détresse، gyrophare. عندنا هنا طفي الموتور، هنا تاع ال test تاع الضواء. هذه دوكا نجو باش نفهموها. عندنا هذه تاع باش تركب transfert، وهذه تنحي تاع l'ABS، وعندنا climatiseur. عندنا frein parking هنا، vitesse normale. باش نبدو نخرجوا الرجل و لازم نديرو ال prise mouvement. تجبد هذه هاك ودير quatrième. T'embrayer، دير quatrième ولا troisième. هذا تاع l'avant، وهذا تاع l'arrière، وهذه تاع les pieds الاول، وهذه تدخل وتخرج. مثلا هاك هذا اللي منا الاصفر الاكحل اللي منا مثل الشيفور، ها ولا ها الاصفر الاخضر، هذا مثل الشيفور، ها الاخضر ولا الابيض، ها او واحد واحد ولا ربعة ربعة ولا كيف كيف. وتزيد تطلع هذا، تطلعهم كاع يخرجوا كاع، يخرجوا غير ربعة. ترجع تطلع هذه يبقوا غير ربعة. وهذو اللي يجي تحت هاك ها يهبطوا غير ربعة. حبيت في زوج، حبيت في ربعة، يهبطوا كاملين. ها ها هذا يخدم كلش. تطلعهم، تطلع هذا بس خليها معك. ها هذا المفتاح تاع الميكرو. هذا ملي تكتي فيه المفتاح اخدم على روحك، ما تستناش حتى هذا يبقى هاك. كنت دير نص نص، خرج النص نص يروح لك ال tonnage، كما ديرش هذا يروح لك ال tonnage. هذا مكان. وهذا تربص على هذه تعطيك كلش. ها كلش هنا الزاوية، هاي la touche قداه تخرج صح. عندنا دوكا هذه هاك هاك طلع la flèche، وهاك تهبط la flèche، ومن بعد حبيت تلبز على هذه هاي تخرج لك هنا، هاي كي تلبز عليها هاي تبدل، هاي تبدل la flèche من la flèche تبدل تيليسكوب، تخرج تلبز على هذه وتخرج، وتلبز على هذه وتدخل كيف حبيت تزيدها منها. هاي هاي الطفلة هاك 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 تعود تدخل تيليسكوب وتخرج تيليسكوب. هذا ما la flèche الرابعة هاي هم ثلاثة يخرجوا مع بعض، وواحدة تخرج وحدها. هاي تخرج وحدها، هاي تاكتيفي هذه تخرج وحدها. هذا ما هادو sécurité. ها ما تتبلكش، كي دير كيما هاك تخدم. هاي تلبس على هذه، تلبس على هذه تخدم. هادو sécurité، هذا نتاع ال rotation، la rotation. هذا ما فيه. هذا ثاني frein rotation، هذا ال système هنا frein rotation، وهذه كلاكسو باينه، وهذه غادي تعود تبلونسي. وهكا سما تاع train deuxième، وهكا تاع principal. ها هو تاع ندوز على هذه تهبط تحت تمشي، وهذه هي اختصارها اللي ما عندهاش تاع ال climatiseur. هذه تاع ال rapide، هذا نتاع les chantiers تاع الكابل يحبس كابل، وهذه les chantiers تاع la flèche وتاع الكابل يحبس في زوج. هذه chantier تاع الكابل تاع هذا ما فيهاش حاجه اخرى. ما بدلتوش في هذا. او ام هذه. بعد تبرك على هذه وراه مصور من الموبل وتبدل بال هنا باش تبدل الرقم هذا لهذا لازم دير بالسهم. ايه وتزيد وتنقص هاي زيادة هنا زايد وهنا تنقص les freins. ايه ودير OK. هذا ما فيها، وان شاء الله يكون. السلام عليكم.